الحمد لله رب العالمين، الحمد لله قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، لا يعترض عليه ذو عقل بعقله ولا يسأله مخلوق عن علة فعله، هو الكريم الوهاب هازم الأحزاب ومنشئ السحاب ومنزل الكتاب ومسبب الأسباب وخالق الناس من تراب، من اهتدى به ما ضل، ومن اتقاه ما زل، ومن اعتز به ما ذل، ومن طلب غناه ما قل، له الكبرياء والجبروت عز وجل. تم كماله وحسن جماله وتقدس جلاله وكرمت أفعاله وأصابت أقواله، اطلع فستر وعلم فغفر وحلم بعد أن قدر، وذكر من ذكر وزاد من شكر، وقسم ظهر كل من تجبر وكبر. نحمده على حزن الأمر وسهله، ونحمده كما حمد نفسه وكما حمده الحامدون من جميع خلقه، ونستعينه استعانة من فوض أمره إليه، ونستغفره استغفار مقر بذنبه معترفا بخطيئته، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل